الشهادة مش رحيل إنسان، الشهادة ذكرى باقية مهما طال بينا الزمان. الشهيد اصطفاه ربنا عشان يحرر أرضنا ويوهب لنا معنى الأمل. الشهيد هو البطل اللي عاش للأرض حامي، واللي ضحى بروحه في الجبهة على الحد الأمامي. في حاجة أغلى من الروح؟ شهداء مصر جيل ورا جيل هنفضل حافظين أساميهم وفاكرين صورهم. وكان حامل راية الشهداء الفريق عبد المنعم رياض، واللي فضلت وصاياه باقية على مر السنين، وفاضت روحه الطاهرة مع الصديقين والصالحين. ويوم ما قال أن تتبين أوجه النقص لديك تلك هي الأمانة، وأن تجاهد أقصى ما يكون بما هو متوفر لديك تلك هي المهارة، وبقدر ما يكون القائد أمينا يجب أن يكون ماهرا. دي كانت رسالته. وقال كمان: يجب أن نعترف أننا أمام خطر يجب علينا أن نتعايش في سبيله. ده كان حلمه. الشهيد حمى أرضه ولا انحنى لغير مولاه. ويوم ما نال الشهادة وهب لمصر الحياة، عاش رفع راسه زي النخيل، جدره ضارب في سابع أرض وفرعه طالع لسابع سماء. ولحد آخر دقيقة وفي لحظة الحقيقة كان زي البدر اللي اكتمل ورسم لنا بدمه طريق الأمل. عاش بطل ورحل شهيد. شهداء مصر مفاتيح النصر، بطولاتهم مدد وأرواحهم سند، وسيرتهم الباقية هتفضل دايما أطول من العمر. وفي كل الحروب والأزمات سالت الدماء الذكية، وقدمت العسكرية المصرية خيرة ولادها، وبيجي من بعدهم جيل ورا جيل من الأبطال بيضحوا عشان تفضل راية مصر مرفوعة. هو ده الدرس اللي لازم كلنا نتعلمه، اللي حربوا من سنين لو كانوا ينسوا سلموا، كان زماننا غربة فيها، وما يجوا نتنليها يبقوا مش قادرين يعيشوا، يبقوا خايفين يحلموا. كان عهدنا لأرواحهم وعهدنا لولادهم نكمل المشوار ونفتح لمصر باب النهار. الشهداء دول قدموا أرواحهم عشان إحنا نعيش، والأرض اللي تراود بالدم رويناها كمان بعرقنا، وفضل خير على أرضنا الطيبة واتخلقت حياة بلون أخضر. مهدنا المزارع وبنينا المصانع وفتحنا طاقة أمل وحياة. بنبني وحنفضل نبني ونعلي البنيان عشان نحقق كرامة الإنسان ونعيش في أمن وأمان. باسم الشهداء بنينا طريق المستقبل، عدينا الصعب بالجيش والشعب، وحمينا الأرض بوحدتنا وبقوتنا في البر والبحر والجو. مشوارنا اللي رسمناه كملناه، كان حلم وحققناه في كل اتجاه، ولسه اللي باقي أكتر. اللي ضحى عشان ترابها كان بيحلم يجي يوم ويشوف صحاريها مداين، حلمه كان أخضر بيكبر وسط أحضان الجناين. هو ده حلم الشهيد. أنا الشهيد ابن الشهيد، أنا اللي بملى الدنيا عيد، أنا اللي ضحى لأجل وطنه
بعزيمة أقوى من الحديد. أنا الضابط وأنا الجندي، أنا اللي بموت في ده أرضي، أنا عاشق تراب بموت، أنا اللي بخاف على عرضي. بدمي يا مصر أرويكي وأشوف النصر في عينيكي، وأرسم ضحكة في شفايفك، وأدعي يا ربي يحميكي، وأدعي يا ربي يحميكي، وأدعي يا ربي